السلام عليكم واهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنىكم تكونوا كاملين مزيانين. كنتمنى من الله يلقاكم هذا الفيديو هذا وانتم تكونوا في تمام الصحه والعافيه. والفيديو ديال اليوم ان شاء الله فغادي نشارك معكم فيه واحد التحليه اللي اقتصاديه بالمكونات اللي موجوده في كل بيت، وبالنسبه للمذاق فكتجي رائعه. وهاد التحليه هذه غادي تكون للعشاق ديال الحامض، تحليه بنكهه ديال الحامض اللي كتجي راقيه في الشكل ديالها وفي المذاق ديالها. وغادي نشارك معكم ايضا واحد السلطه اللي غادي نصيبوها بواحد لاصوص اللي لذيذه وزوينه بزاف. مايونيز غادي نصيبوها، غادي نضيف لها واحد المكونات اللي كيعطيوها واحد اللذه اللي زوينه. وغادي نشارك معكم ايضا ميني بيتزا اللي غادي نصيبوها بالبيشاميل، بصوص بيشاميل، فكتعطيها واحد المذاق اللي رائع. وما نطولش عليكم، نخليكم مع الطريقه ومع المقادير. المقادير اللي غادي نحتاجو لهم كطبقه اولى غادي نحتاجو نصف لتر ديال الحليب، 2 معالق كبارين ديال النشا، 2 معالق كبارين ديال السكر سنيده، وغادي نحتاجو الحامضه واحده. اول حاجه غادي نبداو بها هي اننا غادي ناخذ الحامضه اللي نكونوا غاسلينها مزيان من قبل ونحيدوا لها لي زيست. هنا الحامضه من بعد ما حيدت لها القشور ديالها، حيت لها غير دوك الصفرين ما وصلتش لديك الجلده البيضاء حيت كتكون فيها المروره. هي نيت هذيك الحامضه عصرتها، هذا هو العصير اللي خرج ليا فيها. غنخلي هادو المكونات هادو على جنب، وغادي ناخذ كاسرونه نديرو فيها الحليب، نضيفو السكر ونضيفو النشا. هنا من بعد ما خلطت المكونات مع بعضياتهم غادي نديهم ونشعل عليهم البوطه نار متوسطه مع تحريك المستمر. هنا من بعد ما خلطت الخليط ديالي مزيان غادي نضيف له القشور ديال الحامض ونخلطو. صافي هنا ملي نحسو انه الخليط بدا كيعقد لينا غادي نضيفو له واحد ربع الكميه ديال داك العصير ديال الحامض. غادي نستعمل الملعقه باش نقدر نتحكم فيه. ونكملوا مزج المكونات مع بعضياتهم. صافي هنا من بعد ما عقد لينا الخليط ديالنا ولا على شكل كريمي غادي نجيبوا الكؤوس اللي غادي نقدموهم فيهم ونفرغوا. صافي هنا من بعد ما فرغتهم في الكؤوس غادي نخليهم على جنب ياخذوا لنا درجه الحراره ديال المطبخ، وعاد باش نديرهم في الثلاجه باش يبردوا لينا. ودابا ندوزو نوجدوا طبقه ثانيه. وكطبقه ثانيه غادي نحتاجوا الكاس صغير ديال الماء، بقيه ديال العصير ديال الحامض اللي عصرت قبيله، 2 معالق كبار ديال السكر سنيده، معلقه كبيره ديال النشا. وغادي نحتاجوا النكهه ديال الحامض. بالنسبه للنكهه ديال الحامض فكتبقى اختياريه. غادي نخليو النكهه ديال الحامض جانبا وناخذ كاسرونه ونوضعوا فيها المكونات كاملين مع بعضياتهم. نديروا السكر، نزيدوا عليه النشا، نضيفوا الحامض، ونضيفوا الماء. نخلطوا هاد المكونات هادو كاملين مع بعضياتهم وهما باردين. بعد ما خلطتهم ودابنا داك السكر وتخلط لينا مع النشا وداك البقيه ديال المكونات غادي نديهم نشعل عليهم النار مهيله مع التحريك المستمر تيعقد لينا هذا الخليط هذا. صافي هنا ملي عقد لينا الخليط ديالنا غادي نطفيو عليه البوطه
ونضيفوا له واحد راس ملعقه ديال نكهه ديال الحامض ونخلطوها مزيان. صافي من بعد ندوزو باش نوزعوا الطبقه الاخيره. صافي هنا من بعد ما وزع الطبقات الثانيه غادي نخليهم على جنب ياخذوا لنا درجه ديال الحراره ديال المطبخ، ومن بعد ردوهم عاوتاني للثلاجه. اول حاجه غادي نبداو بها هي اننا غادي ناخذ واحد الطنجره اللي يكون عندنا فيها ماء غليان. غادي نضيفوا واحد 500 غرام ديال المقرونيه، اي نوع كتبغيو نتوما. غادي نضيفوا واحد القليل ديال الملح، والملح دائما كيف كتعرفوا كيبقى لصحيح الذوق. وغادي نضيف واحد شي شويه ديال زيت المائده باش ما يتعجنوش لينا لي باط. صافي نردوهم على البوطه تتسلق لينا لي باط. وفي هذه الاثناء هذه باش بين ما يتسلقوا لينا لي باط غادي ندوزو باش نصايبوا المايونيز بواحد النكهه اللي زوينه. غادي نحتاجوا البيضه واحده اللي تكون عندنا بحراره ديال المطبخ، قليل من المعدنوس. بالنسبه للمعدنوس خصنا نكونوا غاسلينه من قبل ومنشفينه مزيان، نكونوا متاكدين انه ما فيهش الماء باش ما يخسرش لينا المايونيز. غادي نحتاجوا القليل من الملح، عندنا هنايا الابزار، وقليل ايضا من السكينجبير. غادي ناخذوا الخلاط الكهربائي اللي يكون عندنا مغسول حتى هو منشف، نكونوا متاكدين انه ما فيهش كاع نهائيا الماء. غادي نوضعوا البيضه ديالنا هنا. من بعد ما درت البيضه غادي نضيف التتبيله عليها، نزيدو نضيفوا عليهم المعدنوس ونديروهم يتخلطوا واحد شويه عاد باش نبقاو نضيفوا لهم الزيت تدريجيا. وصافي هي المايونيز ديالنا واجده. كنضيفوا لها الزيت تدريجيا حتى كتبقى كنحسوا بالمونينيكس كضرب لينا في الخوا. داك الساعات كنطفيوها وبهكا كتكون عندنا المايونيز واجده. غادي نخليها جانبا وندوزو نشوفوا لي باط ديالنا. من بعد غادي نضيف واحد القليل من الخس، ونضيفوا زيتون اخضر اللي مقطع طرفات. نخلطوا هاد المكونات هادو مع بعضياتهم. صافي ملي نخلطوهم نضيفوا عليهم عندي هنايا شامبينيون، عندي الطون، علبه ديال الطون اللي حيدت منها الزيت، خليت فيها غير واحد شويه باش ما تجيناش ميدمه. واخيرا غادي نضيفوا لادان فيمي. صافي نخلطوا هاد المكونات هادو مع بعضياتهم. وبهكا كتكون السلطه ديالنا واجده. ودابا ندوزو باش نصيبوا البيتزا ديالنا. وندوزو المقادير ديال العجين. غادي نحتاجو 2 كيسان ديال الدقيق الابيض، كاس ديال الفينو، ملعقه صغيره ديال السكر، وغادي نحتاجو رشه الملح، والملح دائما كيبقى لصحيح الذوق، ملعقه كبيره ديال زيت الزيتون، ملعقه صغيره ديال الخميره ديال الخبز. وغادي نحتاجو المدافي اللي يكفينا باش نجمعوا العجينه. ناخذ اناء نوضعوا فيه الدقيق ديالنا، ولو زيت الزيتون، نضيفوا الملح وسكر سنيده، نضيفوا على المكونات خميره ديال الخبز. صافي ونجمعوا العجينه ديالنا باستعمال الماء الدافئ. بسم الله.
صافي هنا ملي تجمع لينا العجينه غادي ناخذوا بلاستيك غذائي ونغطيوها ونخليوها ترتاح واحد المده ديال 10 دقائق، بين 10 دقائق و15 دقيقه، وعاد باش ندوزو نكملوا لها باقي المراحل. صافي العجينه ديالنا من بعد ما ارتاحت غادي ندوزو باش نطلقوها على سطح العمل باستعمال الدقيق والدلاك. صافي هنا من بعد ما طلقت العجينه غادي ندوز باش نطبعها. انا ما متوفرش عندي السيركل، غادي نطبعها غير بالزلافه. بالنسبه للعجين المتبقي فما ندلكوه شاي، غنجمعو غير بهذه الطريقه هذه بحال نجمعو العجينه ديال الصابلي، نديرو طرف على طرف بحال هكايا ونخليوه على جنب حتى هو نطلقوه بنفس الطريقه. غادي نجيبو اللاطه هنايا من بعد ما درت فيها دوك البيتزات ولا ميني بيتزا، من بعد غادي ناخذ فرشاطه ونديرو فيهم ندوزو عليها هكايا نثقبوها بالفرشاط. صافي هنا من بعد ما تقبت هاد البيتزات هادو كاملين اللي عندي هنا في هاد اللاطه هادي، دابا غادي ندخلها للفران اللي مشال عليه كيسخن من قبل على 200 درجه. غادي ندخلهم مشال عليه الفوق والتحت وغادي ندخلهم الوسط، وبالنسبه للمده ديال الطياب 10 ديال الدقائق تيكونوا واجدين. وبالما طيبنا البيتزا ديالنا غادي ندوزو باش نصايبوا البيشاميل، وغادي نحتاجوا المقادير اللي غادي نحتاجوهم. عندنا هنايا 3 كؤوس كبارين ديال الحليب، غادي نحتاجوا لرشه ملح، راس ملعقه ديال الابزار، قليل من الزعتر، غادي نحتاجو 2 معالق كبارين ديال الدقيق، وغادي نحتاجو ايضا ملعقه كبيره من الزبده. غادي ناخذ الكاسونه اللي فيها الحليب غادي نضيفو لها الدقيق، نخلطوا هاد المكونات هادو واحد شويه، ونضيفوا الملحه والابزار. بالنسبه للزعتر غادي نحكوه مع الكفين ديالنا، نخلطوا هذا الشيء هذا ونديوه على نار مهيله مع التحريك المستمر. ملي سخن الحليب ضفت له داك الملعقه ديال الزبده، ومع التحريك المستمر حتى يعقد الخليط ونحطو على صوص بيشاميل. صافي هي لاصوص بيشاميل ديالنا من بعد ما عقدت لينا، دابا هي واجده. من بعد ما طابت لينا لابا ديال البيتزا غادي ندير كطبقه اولى، غادي ندير شويه ديال صوص بيشاميل، هنا من بعد ما وزعت صوص بيشاميل عندي هنايا شامبينيون غادي نوزعو حتى هو كطبقه ثانيه. من بعد ناخذ دانش فيمين اللي قطعته هكايا على شكل طولي نوزعو حتى هو. نعاودو نديرو شويش ديال الصوص بيشاميل من الفوق
واخيرا غادي نوزعو هنايا الفرماج. عندي هنايا فرماج احمر مع الفرماج موتزاريلا، غادي نديرو من هكايا من الفوق. نعاودو نرجعوهم للفران غير يذوب لينا الفرماج ونخرجوهم تقريبا واحد المده ديال 5 ديال الدقائق. وكانت هذه هي البيتزا ديالنا صراحه، فكتجي لذيذه بزاف بصوص بيشاميل، كتعطي واحد المذاق اللي رائع وكتجي رائعه في المذاق. بالنسبه للتحليه فتا هي كتجي رائعه بالنسبه للعشاق ديال الحامض، فلذيذه، وانا متاكده انها غادي تعجبكم وغادي تولي ان شاء الله معتمده عندكم هذه التحليه هذه. كيف كتشوف فهي اقتصاديه، يعني موجود بمكونات اللي موجوده في كل بيت، وكتجي كريميه ولذيذه بزاف. وبالنسبه للسلطه فتهي كتجي زوينه بزاف بدوك المكونات، بديك لاصوص صراحه داك المايونيز باش كنضيفوا له هذوك المكونات كيعطي واحد النسمه اللي رائعه جد جد رائعه. وكانوا هادو هما الوصفات اللي شاركت معكم اليوم، كنتمنى انهم يعجبوكم ويعجبكم الفيديو، كنقدمهم لكم بالصحه والراحه. وإلا عجبكم الفيديو ديال اليوم وعجبتكم الوصفه ديال اليوم، فما تنساوش ديروا جيم وتخليو لي كومونتير زوين. اما اذا كنتو اول مره كتزوروني في القناه ديالي فتنقول لكم مرحبا بكم، وما تنساوش تشتركوا وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد. ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله مع وصفه جديده. خليتكم على خير وبسلام عليكم.